راسك. واش معاك باس الحاج؟ واش عنده شي حسيفه؟ ما عمره ما عنده شي عداوة مع شي حد. انا كنبني انت كتريب. خونا جا عندي قال لي شكون شنو كدير. جيت انا بغيت نفدفدو شوية بحال بغيت نخلعو، زلق طاح جا على راسو، مبقاش باغينو. انا من الاحسن كيبان لي خصك تبيعي وترتاحي، راك شتي المصايب اللي وقعت في la ferraille. ولكن هذاك المحل ديال الوالد كنشم فيه ريحته، راه ما يمكنش نبيعو. ولا كيدخل عندنا في صاصات الليل ريحته خانزه كتكلب. دابا هادي حاله غادي يدخل بها على مراتو عباد الله. بغيتي كل مرة لابسه جلابيتك غادية لداركم. صافي، شريتك ب2 ريال. كل من هذيك البركة اللي كتعطينا خالتك تاجه كون حنا كنسعاو في الزنقه. وانا نتعذب ماشي مشكل. مشيت نشوف واحد المرة، قالوا لي كتقلب على ولدها. شي وحدين كانوا بغاو يكريسيوني، بغاو يديو لي الطوموبيل، ضاربت معاهم بزز باش فلت منهم. ودابا هاد امك هادي كون لقيتيها ما كنتيش غترجع عندي؟ ولكن بغيت نعرفها وبغيت طيح عيني في عينها ونقول لها اش حسيتي يا ماما فاش لحتي. ما تقولش لاحوك. مني ما لاحونيش الحاج، حتى فين لقيتيني؟ ما لقيتنيش محطوط قدام الباب ديال la ferraille. يا بسم الله. شي حاجة اخرى سي مختار؟ لا شكرا، الله يرضي عليك. صباح الخير الزين ديالي. وي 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 وي. كنشوف على التعنيقه تقول ما شفتنيش 100 عام. ما تصوريش يا بنتي شحال انا فخور بك. علاش بابا؟ ويلي، راني قريت l'article اللي كتبتي. اش من article؟ واش كاتبه شي حاجة وما عارفاهاش؟ l'article اللي كتبتي في الجريدة ديالك. علاش هو كاسا؟ اييه، مالك ما متيقاش؟ ياك انت اللي كتبتيه. والله بابا. شوفي يا بنتي، انا بالفرحه ديال هذاك l'article فين ما كيعيط لي شي واحد ولا كنتفكر شي واحد كنبارطاجيه معاه. بصح بابا؟ انا غادي نكذب عليك؟ نوصيك يا بنتي، الله يرضي عليك، هذاك ال style اللي كتبتي به راه زوين، بقاي تكتبي فيه ديما، ودائما اعتمدي على السرد والحكايه. هاي هاي بابا على السرد والحكايه، ما بديتيش ساهله. يا مالك حقرتي باك؟ راني مجهد في السرد والحكاية والقصه، ولا ما حشمتيش غنقول لك حتى الروايه. انا عارفه جبت هادشي ما عندك. والله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك يا بنتي. شوفي، اللي ننصحك بها انا دائما، المواضيع اللي كتكتبي فيها تكون مواضيع هادفه، ما عمرك تقلبي على ال buzz. انت اللي يهمك هو اشنو غتقدمي للناس، اشنو غتضيفي لهم. تفاهمنا؟ يلا ساعتك سالات. يا ويلي، واش داير معايا الوقت ديال الحنان ولا؟ حتى ساعة الحنان سالات. واخا بابا، يلا بسلامه. يا وزيدي وحده. انت. يلا. يلا bye bye، سلامه. يلا، الله يرضي عليك. سلامه. الشطابه ما عجباتوش الماكله، الشطابه ما عجباتوش الماكله. اي، الشطابه ما عجباتوش الماكله، عرفتي علاش؟ حيت ما كتخلصهاش. الشطابه كيطيب حسن من هادشي، الشطابه كيطيب حسن من هادشي. اي، كطيب حسن من داكشي، كون عرفتي طيب كاع ما تجي تاكل عندي انا هنايا. والله العظيم يا عمي دريسي اللي كنشوف الحالة اللي وصلت لها القهوة دابا، الا قلبي كنحس بيه كيضرني من الداخل. واش عقلتي على القهوة ديال عمي دريس كيفاش كانت؟ كان كيتضرب بها المثال في la ferraille. كانوا عندك بعدا ستة الخدامة ما كيجلسوش ما كيحكوش راسهم. فينا هما؟ ما عندكش خدام واحد دابا. علاش عمي دريس هملتي هاد القهوه؟ علاش رديتيها بحال مكة مهجورة؟ كان بنادم برا la ferraille كيجي باش ياكل عند عمي دريس. دابا الناس ديال la ferraille والمعلميه الحريفيه اللي هنا حتى واحد ما كيرضى يدخل عندك. ما عندي ما ندير ولدي، الغالب الله. راه ماشي انا اللي هملتها، الكبر، السن، الجهد ما بقاش. عييت يا ولدي، عييت. والجهد ما بقاش عمي دريس. هذوك الشحوطه اللي مكسلين عندك في الدار اش كيديروا؟ علاش ما يجيوش يوقفوا مع باهم؟ شوف وليدي، انا الا مشيت حتى جبتهم لهنايا، شتي هاد القهوة اش غيديروا ليها؟ مشات، ما يبقى فيها حتى معلقه والو. اللهم نبقى فيها غير بوحدي يا ولدي ونتهنى من المشاكل. صافي، خليه خليه. الله يخليك. شكرا. الله يخليك، نعطيك اختي. ما جابوك ثاني، راه يديك. شكرا شكرا شكرا. على سلامتك اختي. الله يخطيك، صافي. صافي حطيتي la valise ديالك؟ بثينه، راه هي القهوة ديال خالي دريس، شتيها؟ بسم الله. وحتى اتاي اللي كيطيب ما زوينش، ما زوينش عمي دريس. اللقوه انت. اللقوه كنقولوا شي كلام عجيب. اش من عجب كاين في هذا الكلام؟ وقول. اش بغيتي يقول عمي دريس؟ اش بغيتي يقول؟ راك عارف الشطابه خاصو سؤال بحال هذا وغيتفرقع عليك. الشطابه غادي يقول لك اللقوه، واش عرفتي شنو هي ولا غير جربيها لسانك؟ اي. انا ودي اللي كنعرفوا على اللقوه من بكري، وحنا كنقولوا هذا الشيء واحد لسانه طويل وخصو يتكفف واحد شوية. راه قلت لك اسكت عمي دريس. يلاه سيباويه قول لنا هاد اللقوه اش كتعني. اللقوه هي واحد الشلل النسبي كتجي للوجه، كيجي لواحد الا جاتو شي سته دماغية، والمسببات ديالها كثيرة، من بينها السكر ومن بينها متلازمات موبيوس. لطيف لطيف لطيف. اسمع الشطابه، اسمع ليا، ملي تكمل هذيك البركة خوي المكان الله يرضي عليك. البركة؟ واش عرفتي شنو هي البركة؟ بركة عليا. نينو. واه بزاف هادشي. السلام عليكم. عتيقة بنت اختي هذه. الله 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 الله، بنتي عتيقة الغزالة، يا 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 تبارك الله تبارك الله. السلامة بنتي، نهار كبير هذا. يا على سلامتك يا بنتي. مالك على هذا الشقا هذا؟ كون قلتي لي نجي نجيبك. ماشي مشكل خالي، عطا الله الطاكسيات، ما بغيتش نعذبك معاك. واخا الطاكسيات واخا، ولكن غادي نفرح الا مشيت جبتك. الله يخطيك. عمي دريس انا مشيت، انا ديت اتاي. واخا ودي، مرحبا مرحبا، بصحتك بصحتك. غديها غير الصينية ما تنساش ترجعها الله يرضي عليك، راه الناس ديال l'affaire اللي دا شي حاجة ما كنرجعش. تا خوات عندي القهوة. واخا عمي دريس، نوض الشطابه، يلا نوض، يلا نوض، يلا زيد. سلام عمي دريس. بوتينا الغزالة كبرتي تبارك الله. بوسي عمي دريس الله يرضي عليك، عافاك عافاك. نشري لك الشوكولات les glaces ونتهلا فيك. لا واخا تتبغي ما كاين مشكل. مسكينه مالها ما بغاش تسلم. راك عارفه خالي اللي كاين. ولا اله الا الله. والحاج راه تخلطات بكراكل، السلعة مدقوقه ولات كتدخل عندنا السوق. راه شتي هذاك السيد اللي جاب البوليس لولد الشاكمه، علاش؟ على سلعه مدقوقه. الصحراوي الله يهديك، هادشي راه ولا معروف عند كلشي. المهم واش قادرين نديرو هنا دابا؟ غادي نقدروا ان شاء الله، غير كون بجنبنا. شتا مشيتي تجني هنا ولا مالك؟ لا الحاجة، عمي دريس كان عامر واحد شوية بقيت كنتسنى. يلا سير قدام شغلك سير. واش بان لكم؟ ما حدنا ما عندناش لامين، المشاكل غادية وتزيد. انا بعدا عافيوني من هذه القضية. الحاج دخلنا عليك بالله، غير قول لي شكون قادر يحيد عندنا هذه الفوضى من السوق؟ واش عجبك هاد الروينه اللي حنا فيها؟ لا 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 لا، الحاج دابا ما خاصوش، لا ما خاصوش ما خاصوش. زين انا لا هذا مال والو الحاج، مال والو، راك عارف الشطابه مرة مرة كتجي هاد الحاجة. زين لا لا، الشطابه كيقول ما خاصوش ما خاصوش. اسكتوا عليا. ما خاصوش. اش دار بكم دابا؟ اش دار لك انت الحاج؟ خصك انت تصاوب لنا هذيك، لان ما كانش عندنا لامين راه ما غتكون عندنا حتى شي حاجة. وانا راه ما كانت على المسؤولية ديال عباد الله يجازيك بيه. والحاج ودابا الا تخليتي عليها راه كتعطيها باردة للكاش. هادشي اللي بغيتي. شنو نقول لكم؟ خليو لي واحد الوقت نفكر شي شوية ومن بعد نقول لكم. انت الحاج فكر على خاطرك، ولكن خصك تعرف الا شديتيها السوق غيتنظم وكنا غادي نتهناو. انا مزوق فيك الحاج. يكون خير ان شاء الله، يكون خير يا رب. خليني بعيد خليني، انا خايفاك لا تجليني تجليني بغرامك وتونسني بكلامك وتمشي وتخليني. خليني بعيد خليني. الصويت عندك العفيريته. سمحي لي يا حبيبتي، اجي شوية وصافي. لا لا عندك صويت، غنتي ملي كتغني راكي غلاطي في شي كلمات. ديالاش؟ ايوا ابراهيم العالمي ما كيقولش تجليني، كيقول تبليني. تبليني؟ هي. ما كنتش عارفه الصراحة. ايوا شتي راه كيقول خليني بعيد خليني انا خايفاك لا تبليني، تبليني بغرامك وتولفني بكلامك. الله. وتمشي وتخليني، خليني بعيد خليني. الله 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 على صويت شحال غزال. ولا ولا ما تزيديش فيه. والله حبيبتي تا صوتك واعر، قولي لي فين تعلمتي هادشي؟ هي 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 فرديتيني. ملي كنت كنغني انا كان عندي صوتي ما نقولش لك كيهرس الحجر، الحاج كان كيسمعني ما كيسمع حتى حاجة اخرى. ايه ونهار تزوج بيا قال لي ممنوع الغنى. خسارة خسارة. حلفني. انت ما كي داخله كي الرعده مالك؟ حرام عليك ماما جبد لينا الرعد، واش بغيتي تجولي تشقلب تولي صاب الشام؟ يا جي غنصاوب لك الفطور وعقلي عليه وتبتي وفطري. مسالياش ماما. ما مسالياش كتصاوبي لينا البارود ديال الخيالة. هذيك الثلاجة كطلب منك الشرع، حل سد حل سد، تاكلي منها وتنقبي منها، وليتي بحال شي وحده كاريه. الله يستر. زوينة عندك هاد الكاريه، سميتها بعيجه نويطات. سي. انا كنبوسك ماما. يلا سير. كنحبك. والله الا بنتي دايرة بحال الرعده. ما طلبش السماحة. علاش نطلب السماحة؟ شنو درت؟ ما عرفتش شنو درتي زعما. بركة ونبقاو نتلاجو تاني. ملا جاي اللي كديري فيها دابا عواطف. هضري نيشان شنو درت؟ بركة من الالغاز ديالك. واش انت ماد عليا يدك ومازال زايد فيه؟ تعصبت صافي كتوقع، بلا ما ديري فيها فيلم هندي وتوقفي فيها حتى هي. ما كفاكش شنو مدوز عليا، زايدها بالضرب. انا راجل قد هكا وضربني با، شنو فيها؟ هذاك راه باك ومن حقه. انا واش جايبني تكرفس عليا؟ واخ ضربتك وقلت لك تعصبت صافي، دابا شنو بغيتي من الاخر؟ خالد انا بغيت شوية الوقت، عطيني شوية الوقت صاري بحقي. بغيت نحسب بلي انا عندي قيمة عندك، بغيت نحس براسي بحال شي طابلو ولا شي vase محطوط في الدار. واش بزاف هادشي اللي كنطلب؟ واش ماشي من حقي؟ اسمحي لي قلقتيني ياك بصح، سمحي لي. انا عارف راسي كنغلط ياك وكنخربق كندير حتى شي حاجة زوينة، ولكن ما نبغيكش تفكري باللي انت شي حاجة زايدة عندي. كنتي مراتي الحمقى والله. ايوا واخا ولفت صافي، قلت مزوج صافي ولفت، ما بقيتش كنسوق هادشي الصغير وهذا، ولكن انت راه شي حاجة مهمة عندي، راك مراتي صافي، ما بقيتش غنضربك. تقطع يدي هاد المرة ضرباتك واخا؟ لاباس عليك، حتى انت اسمح ليا، حتى انا بعض المرات كنزيد فيه. انا خالد يبغى نحافظ على داري. دارك ديالك بوحدك، تبقاي ديما في دارك. كنبغيك. صباح الخير. صباح الخير. دابا انا وليدي خالد كل ما خرجت نشرب قهوتي ونشم ريحه الهواء نشوفكش. الله يسمح لي يا امي، راه كنسالي خدمة معطل وما كنقدرش نفيق الصباح. وانت اصلا ما كتدخل حتى كيهدل الفجر، وليتي بحال شي واحد كارهنا. قول لي هاد المراة ما غتديهاش فيها شوية؟ ومكملها ومجملها ضاربها. افهم ما غلطت وقلت لها سمحي لي صافي، شنو درت؟ وديها في مراتك شوية الله يرضي عليك، راه هادشي اللي كديري خالد راه ما مسلكش. واش انا غنبقى نهضر معاك؟ وجمع راسك معايا شوية. صافي. شنو انا غنبقى كل مرة لابسه جلابيتي غادي نجيبها من دارهم؟ الله يهديك امك، وانا خليتها في دارهم ترتاح منا شوية وحنا نرتاحوا. خالد انا ترتاح منك كتشوفك بعدا هي. راه الخدمة راه الليل كامل خدام تماره، واش ما عارفاش؟ انت على من كتكذب؟ رانا امك، رانا اللي والداك عاجناك وخابزاك، وملي نكون نهضر معاك شوف فيا. خالد جمع راسك، انا راه جوجتك باش تجمع راسك وتكون راجل. وما التزويجه ما كنت باغيها اصلا انا، انت اللي لصقتيها ليا. انت دابا راه داير جهدي، انا كنحاول. جوجتك على التشيطين اللي في راسك وعلى ديك العينين الزايغين. كل ما جوجتك شكون راه درتي لي شي motif جبتو ليا للدار. جبتي لي انت motif وجوجتي ليا ياك؟ واخا امي صافي. انا رانا خالد، رانا عاجناك وخابزاك، رانا امك، رانا اللي والداك. سمعتيني؟ هادشي راه ما مسلككش. جمع راسك ها خالد، راه غتبقى تدور تدور تدور، راه والله العظيم الحاج تيخليك على الحديدة وتعود تقول قالتها لي امي. واخا صافي. وجمع راسك وكون راجل خالد، الله يهديك. صافي امي كوني هاني، واخا نمشي عافاك. يا الله يهديك يا خالد، الله يهديك. اختي فريدة، اختي فريدة ça va؟ اختي فريدة واش كتحسي براسك مزيان؟ بغيت. ايه شنو بغيتي؟ قولي لي. بغيتي شي حاجة؟ شكون انتي؟ حموده. انا جاي. وفين جاي؟ انا جاي الزين. يا صباح الخير الكبيده يا العمر يا الزين د حموده. كصبحتي مزيان؟ صبحت بخير وانت مزيان؟ الحمد لله. والفطور باش تعرف. ولا انا هذا نعرف، انا راه عارف عندك خينتي تكوني ما عارف. ريح حسكه، واش تسطيت ولا اش كيبغي يقول لك راسك؟ واش بغيتي شي واحد يحصلني معاك هنا؟ يحصلنا ما لناش نديرو كاع، اصلا شكون اللي كيهبط هنا من غيرك؟ بايج انا راه كنبغيك، انا راه مكرهش العالم كله يعرف بين راه. صافي اسكت ويلي، واش بغيتي تشوهنا هنايا؟ اسكت اخويا برك من الغوات. خويا انا خويا ياك بهيجه. خويا هاد ساعة وساعة اخرى حبيبي. ياك وعندك هذيك عواطف تكلمات شوية. وهاد الساعة مكالميه ساعة اخرى ما عرفت. الحرام كتبغى تخرجنا على كلشي، انا على شوية كنت نجفف بها الارض. تفرق اخويا على الدريه، مالاش دارت لك تجفف بها ولا تجفف بيك؟ هي راه مالها لحالها. هذيك راه تصرات، هذيك راه تصرات. انا اللي نقول لك ربي عطى هذا الخير هذا كامل وما عجباش الحال. نسات هي منين جينا، نسات كي كبرنا. تحمد ربي وتشكرو وتسكت. هذا ماشي موضوعنا، وانا ما جايش نهضر على عواطف. اصلا خالد مخلي فيها غير اللي ينسى. شغلهم هذاك، واش درنا حنا في بلاننا؟ انا القضية مزيره عندي، الحاجة فين ما دزت راس ثاني راه ما كتخليني نفنفن لهنا لهنا. راه ماشي معقولة بهيجه، راه خصك تلقاي شي حل، راه ما يمكنش حنا نبقاو هكايا. والله يهديك انت مالك فيك زريريبه، ياك قلنا بشوية بشوية نضربوا دقتنا. ودابا خليني نمشي قبل ما يولي محصلني شي واحد هنا. اشنو؟ دير معايا شي دغيمات. غندير معاك 10 دغيمات واش انت مسطي؟ صافي برك من هاد البهلان ديالك. راه كنبغيك بهيجه. oui إيه صافي. كنموت عليك. صافي. كنحماق عليك. voilà chérie، هنا في خاصك تعطيها reverse. Très bien، مزيان هاد ال plan. Non mais attends، علاش مشيتي في الباش؟ لكن هي اللي بانت لي نقدر نمشي عليها. Non، ال red line ولات معروفة، du coup غتبان عندنا في la brèche، فهمتي؟ من الاحسن تخدم بال Korn shell، واخا غادي تعذب شوية في الخدمة ولكن au final غتعطيك a good job. Du coup خاصك تعرف ان ال méthode ديال ال Korn shell كتخدم بال langage ديال POSIX. Plan كاينه. Donc هنا ها هي عندك، هاجي هنايا غتدخل في هاد l'article، صافي كاينين هنا les deux codes، فهمتي ال plan؟ Oui هنا très bien، هي صافي هنا ما غاديش تبان كاع في la brèche. هادشي اللي كاين. سيمو قهوة ديالي بحال ديما. يلا good luck عشيري، ملي تبدا قولي لي نعاونك. OK واخا. تعطلتي؟ ديوانه راك عارفه. لا ما تقوليهاش. Bébé ديالي، واش حنا كنلعبوا هنا؟ واخا ما بغيتيش تعطيني ال mot de passe. كي درتي لها؟ في الاول درت راسي داخله في ال pentest عندهم، après j'ai craqué le code وعند بالهم هما راني زعما دايرة معاهم المزيان. صافي بقيت غادا بشوية في ال conversation حتى خديت l'accès gentiment. وما طلعتيش لهم في ال système؟ لا صاحبتي، درت ال mirroring ديال l'accès ديالهم، du coup انا بالنسبة لهم j'existe même pas. لا انت هربتي عليا صاحبتي. منك نتعلم. بركة صاحبتي، تواضعي معنا غير شويه. En fait جبت لك واحد plan واعر هميزه، واحد ال app ديال livraison، خصها اللي يداويها. نشوف. ويلي انت صاحبتي، هادشي ساهل. La plateforme ديالهم باينة فيهم دراري يلاه بادين، حتى من la charte ضعيفه. لا لا، انا ما عنديش مع هادشي. داكشي علاش كنت تقدري ديري money easy. جيبي لي صاحبتي شي حاجة compliquée. شوفي، راني خدامه على واحد ال son وغادي يعجبك ديال بصح. شنو هو هاد ال son؟ من نيتك؟ انا ماشي معاك. ناشفة عاوتاني. انت كتشوف على عينيك يا خالد، راه ما خبيت عليك حتى حاجه. ما عرفتش فين كاين المشكل يعني، انا ما عرفت. الشاف وجبنا احسن واحد، الديكو ما كاينش بحالو كاع، انت الزاج على البحر، ما عرفتش زعما فين. حنا راه ولاد اليوم اصاحبي، الناس ملي كدير projet pareil كت investir في la com، 90% من ال budget ديالك خاصو يمشي لك في la com. ها انت قلتها، la com خاصها الفلوس، فين الفلوس؟ الحاج زعما ما تقولهاش ليه. واش مريض انت ولا مال؟ الحاج جبد لي فلوس يجري عليا من الدار، خلي داك الجمر راقد. المهم كل حاجة غتجيب وقتها. قول لي كي داير الدواء مع عواطف؟ فاروق مالك اصاحبي؟ فاش كتفكرني في هادشي؟ مرة كنخرج من الدار كنسى انني مجوج، وسط الدار وكنساها برا. عجبتني عندك هادي. ولكن هضرت بالنصيحة ديالك مزيانه في راسي، والله جوج كلمات طفاو العافية. سبحان الله، la femme واحد ال concept اللي هو زوين، كتبغي كلمة زوينه، خريجة خطره خطره، un petit cadeau دقه دقه، دخلتي للدار جبتي معاك شي وريده راه ما تخسر حتى حاجة. لا معطيك هادشي ديال العيالات، انت في راسك خصك دير شي مدرسه تبقى تعلم الناس كيفاش يهضروا مع العيالات. والله العظيم الا عندك الحق، حسن هذا ال projet هذا كيصفر فيه غير انا وياك، ما انا حتى واحد. دير هذا ال projet، فكر فيه، ما محتاجش la com. فين غادي يا لاله؟ الله يا خالتي، طيرتيها مني خلعه. لا لا يخلعك بنيتي، بسم الله عليك. مالك شتك كتقفزيها بوحدك، مالك؟ والو خالتي، الساعة لله راسي مرون شوية وصافي. لا لا يعطيك ما يرون لك راسك. فين غادية؟ نمشي نتمشى، فين عندي نمشي؟ وعلاه ما تقولي خالتي، ما تقولي يلا نخرجوا، ما والو. وزيد باقي الحال، يلا. لا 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 ما فياش، انا عيطت لبهيجه هي اللي غتمشي معاك. ولا تمشي معايا هاد بهيجه؟ وتونسك. لا لا بلاش، شتاني انا لديك المصيبة، خليني نمشي بوحدي احسن. ويلا قلتي لي يلا خرجي معايا. ولا خالتي انت هي بهيجه؟ والله خالتي الا غير قلبي مزير عليا وبغيت نخرج نفوج شوية. ايوا سيري، الله يفرج عليك، الله يفرج عليك. بغيتي شي حاجة؟ بغيت راحتك. لا يخطيك عليا. تكوني عا مرتاحة. يلا بسلامه خالتي. عواطف ما تعطليش. شنو هادشي هذا؟ جيب لي صدقه. أوه. واش انت مضبع مدوخ مالك؟ ما فهمتش المال، ما فهمتيش؟ قلت لك واش جايب لي صدقه؟ شي دابا انا كون صيفط 10 ديال البراش في الفيروجات يبيعوا كلينيكس يجيبوا لك اكثر من هادشي. المعلم راه كاينه حمله خايبة هاد الايامات، الدراري ديالنا مساكن كلهم خايفين، النص مشدود والنص ما خدامش. شفنا جداد، شفنا زمان مشدوديش، شوف اللي باغي يخدم، خرج انت قضي، غير ما تخليناش في هاد الوحله. ما تقوليش واخا، هاد واخا ما كنحملهاش، هاد واخا كنكرهها، خاصها تحيد من القاموس، هاد واخا كتهرب بنادم من المسؤوليه، فهمتي؟ يكون خير المعلم، يكون خير. حاجه اخرى، ديك القضيه ديال الامانه خاصك تطلق وديناتك وتهضي مزيان وترد البال، حيت خايفين يطالوا بها. لا من هاد الناحيه المعلم كون هاني، طالق ودنيا مزيان. غير هو المعلميه كلهم متفقين على الحاج الدهبي باش يكون هو الامين. الا الحاج الدهبي اللي بغى ياخذها ياخذها، الا الحاج الدهبي، حيت الا مشى تاخذها غادي تكرفس علينا مزيان، فهمتي؟ ولكن المعلم كيفاش غنقلبوا الطابور المعلميه كاملين باش يوليو من جهتنا؟ باينه كل parabole عنده السالوت ديالو، انت غير رد البال وحضي، فهمتي؟ فهمت المعلم. واخا ما تقوليش واخا، حيد عليا، خرج عليا. يكون خير. يلا الباب. حاج مصطفى، الله يرضي عليك الا سمعتي هذا ال message، هذوك البياسات جيبهم ليا، انا محتاج لهم. صافي حاول تجاوبني، الله يحفظك الحاج. الله يهديك امين، الله يعوض محبته وصبر، والله يواليه برحمه الله. بغيت غير نقول لك راه القضيه تسدات، وقالوا باللي مات بحادثه ماشي بشي حاجه اخرى. عافاك عافاك، صبري واحتسبي، الله يعطيك الستر. غندير مالك اختي تنصور كي غندير، راه هو اللي معيش ليا وليدي، هو اللي هازني، كي غندير تنساه اختي كي غندير. ورا الحياة هي هادي، راه كل واحد فينا عنده اجاله، شويه الصبر، شحال ما عشنا، ورزق الولاد ما تخافيش عليه. الماندا ديال عزيز اللي كتوصل في الاخر الشهر غتبقى توصل. ربي يخليك مالك اختي. بلا جميل بلا جميل بلا جميل بلا جميل فاطمه. نعم ماما. هاري داكشي. سمحي لينا مالك اختي، والله بلا جميل ما تقوليش هادشي، الله يعطيك الله يطول ليا في عمرك مالك اختي. هاكي اختي، الله يقويك على وليداتك، الله يجازيك بخير اختي مالك، الله يطول ليا في عمرك اختي. بلا جميل بلا جميل الله يطول ليا في عمرك. هانتي وقت ما احتاجيتينا عيطي. واخا اختي مليكه، واخا اختي. بالسلامه، الله يقدرك على وليداتك. خلينا لك الراحه اختي. بالسلامه، خلينا لك الراحه، الله يجازيك بخير اختي مليكه. الصبر بلا قدر، وصلي معاها للباب عافاك. دابا واش انا جايه نشكي عليك امك لبسيها عليا؟ خليتي فيها شي امي، والله ينعل الكرش اللي خرجاتك. دابا من على هاد الهضره، والله حتى حرام عليك. سمعتي؟ انت اللي حرام عليك اللي بركه كتخربقي، مالك اشنو خاصك؟ واخده ولد خالتك ما مخلي ما داير ليك، اشنو بغيتي مازال؟ اشنو خاصك؟ اشنو خاصك؟ خاصني نخرج من هاد العيشه ديال الدل. عييت امي، عييت ما بقيتش قادره، عييت ما ندير اللي في جهدي. وتفكري العيشه ديال الدل ديال بصح، تفكري النهار اللي كنتي كتبغي تكري عق قفطان باش تمشي للحضور ما كتلقايش، تفكري مزيان. صافي بركه امي، عاقله على هادشي كامل وكان عاجبني الحال. ونوضي على سلامتك، كوني بحال لالياتك، اي دريه هنا غتبغي هذيك البلاصه اللي انت فيها. عندك صحابي الرجال غادي يجيو تست وحده باب الدار يتسناو، صافي سالاو الرجال. راكي عايشه فرحانه مع راساتك في الفيلا، الحوايج، الذهب، ما خاصك حتى خير. دابا هادشي كامل بغى يخليني انا نكون فرحانه، انت راكي ما حاساش بيا، راه عافيه شعله ليا في قلبي. وبقيت تبعي ليا داكشي تاع الفيسبوك اللي يضلوا يطبلوا عليكم، حقه ما حقه، البساطه فيها السعاده. هذيك راه هضره خاويه، السعاده بنيتي راه في الفلوس، الفلوس الفلوس الفلوس. بيهم امي هاد الفلوس، الله يطلق بيهم. واش عجبك الحال كيفاش كتعاملنا اختك؟ كيفاش كتعاملني خالتي امي خالتي؟ عجبك الحال؟ عاجبني الحال وما عنديش مشكل، سمعتي؟ من حد الحم كتافنا من خيرها. عاجبني الحال. نسيتي نهار اللي ما تباك شكون اللي هزنا؟ ياك هي اللي دارت لنا الماندا، ياك هي اللي خدمات خوك. علم الله كون ما كانتش هي كيفاش غيكون حالنا. والله تا كنا نكونوا حسن امي. امي راه رزق والله. عارفين رزاق هو الله ونعمه بالله، وتا هذا راه رزقنا جابو لينا الله. هاد خالتك اللي حطها لينا الله في طريقنا تا هي راه رزقنا، وخاصك تصبري. نهار يضيق بك الحال تفكري داكشي اللي داز علينا من القهره، ما كنا نلقاو ما ناكلو ما نشربو، ما كنا ما نلقاو ما نسخنو ما نبردو. ديري هادشي بين عينيك. انا صابره امي، انا صابره ودايره اجر على قلبي تيحل سيدي ربي. هادشي اللي بغيت نسمع منك. صبري وزيدي صبري يا بنيتي. انا بنتي راه ما بغيتكش تكوني بحالي، ما بغيتش داكشي اللي وقع ليا يوقع لك. انا بغيتك بنيتي تكون حياتك منظمة، تكوني واقفة على رجليك. شوف انا عهد عندي، النهار اللي نشوفك قاده على راسك ودايره علاش ترجعي، انا بنيتي غنقول لك هزي راسك وبارك عليك من هادشي. راك داير هكذا الصباح؟ مالي والو الحاج. مالك بؤس ومدري نادرك؟ لا ما كاين والو، ما بؤس ما والو الحاج. لا لا هاد وينيت، راه انا اللي عاجنك وخافزك وحافظك. الحاج انا ما بغيتكش تكون l'ami ديال la ferraille. علاش لا؟ كيفاش علاش لا؟ الحاج انت ما عندكش الوقت اصلا، وكاينه تماره والصداع ديال المعلميه، صحتك ماشي ديال هادشي الحاج. حق انا ما بغيتهاش. المعلميه الله يهديهم هما اللي لاصقيني وصافي. معلميه غرارين عايشه كيبيعوك العجل الحاج. سد فمك، شد الاسلوب كتهضر معايا فيه. اسمح لي الحاج ولكن عافاك بلاش بلاش à part صداع ديال المعلميه، الكاش ما يخليكش تخدم على خاطرك، الكاش خايف على ال trafic اللي كيدير في l'affaire. سد فمك، شنو بينك وبينو؟ وباغي تجبد داكشي اللي كيتنكش على فمك، سمعتي؟ انت الحاج دابا خفتي عليا انا من الكاش، ما عنديش الحق انا نخاف عليك. اسيدي خاف على راسك، انا قد بشغلي انا. دير لي خاطري الحاج، عافاك بلاش الحاج بلاش. المعلميه راه الخواف على خوه، باغيين يدفعوك انت للمشاكل، علاش حتى واحد فيهم يقدر يدير l'ami ديال la ferraille ولا الهضرة؟ كلها كيفكر كيف بغاو. حتى انت فكر راسك الحاج، فكر راسك. الكاش ماشي ساهل، الكاش تلقاه دابا خدام عليك. دابا شنو؟ بالك انا خايف منه ولا شنو؟ ما قلتش لك خايف منه، انا بغيت غير نقول لك ان اسيدي سد عليا فمك، واش غتطلع عليا النص ولا داك؟ جيت لقيتها لابسه وكتماكيي. خرجات؟ لا ما خرجاتش، كانت عادية حتى نطقات. اش قالت؟ قالت لي بغيت. صافي هادشي اللي قالت؟ وقالت لي شكون انتي. شنو هو المشكل؟ المشكل سي سليمان هو مدام فريدة ما عرفاتنيش، وهادشي راه ماشي مزيان، خصني ضروري نعيط لل médecin. واخا ديري خدمتك. ربيعة. Ça va، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. اش كديري هنا؟ كندير shopping. شنو راكم كدير هنا في la ferraille في نظرك؟ ما عرفتش، تعرف المعلمة مليكة ما كتبغيكش تجي هنا la ferraille. وراك عارف مليكة ديما مرعوده، وبيني وبينك كنحماق على ريحه الشاكمه ولا كريس. ولكن المعلمة مليكة راه عندها الحق، la ferraille راه مخلطه ما كاينش معامل، وما تبغيكش تبقاي تدوري هنا وسط الرجال. ايوا وعلاش هي عندها محل هنا؟ والمعلمه مليكة ديكورديه وبنت la ferraille وكابره وسط الحرفة، ميمات با الله يرحمه. ماشي انت شوية. شنو انا زعما كاين اللي مني؟ انا ما قلتش، انت اللي قلتي. الله يعطينا وجهك. اودي اش غديري بهاد وجهي انت كاع؟ مالك ما عجبتينيش؟ انا ما عجبنيش راسي، كاين la ferraille هي هادي كلها مشاكل. ايوا بحال ديما. المهم انا غادي نمشي نقضي في راسك، ما تخرجليش شافه مليكة. يلا الله يعاون. دايرة تهلاي. تهلا. ولا ما شافتكش انا غنقولها لا. الديرة يا البياع. ياك انا بياع. اخ عليك. مليكة. الله ما يسمح لك. ساعة إذا ما تبعت أموال اللي غدوة المكان راح تهني البال والحبيب ليلي سحر وجمال. واش ما عندك ما يدار؟ مالك عاوتاني جايب صداعك؟ دبر على راسك. في la ferraille كاين انا دري صغار كيصور 300 درهم غا بالضحك. وانت قلتيها بفمك دراري صغار، اما انا راه كبرت. اوبا انت لين غتبقى عايش على اسرار الناس وتوصل للهضره بزاف. يا بنتي هذاك راه vice الله يعفو عليا منه، وتا هادي خدمة نقية. عشان جيتيني بحال الوالد وصافي. اهياتا ولا تحشمي لي منك صافي، نسيتي راسك تحمستي. وراه تا انا كون ما كنتيش بحال بنتي والله تنوض نوريك. بحال بنتي؟ وراني بنتك. شكون اللي باقي عارف؟ تخلوا العباد الله يشكوا في ريوسهم. دابا قول لي جاي كدير هنا؟ نقابل المحل عمي ادريس باش يقضي واحد الغرض مع بنت اختو عتيقه اللي عندها بنتها سميتها بوتين، عرفتيها؟ انا راه غير سولتك ما قلتش لك قول لي الحال المدني ديال عمي ادريس. وراه الواحد هو اللي يقول كلشي باش يتجاوز السؤال الموالي. شوف انا مشيت. فين غادا عاوتاني بالسلام؟ وعند خالتي يامنه. استني عليها بزاف. سمع اجي بنتي اجي، الا عندك شي حاجة شي بركة راه وتفاني محبحب. هاك شنو هي ديال الفرنك؟ ماني كنسعى. اراها صافي خليها. لا صافي جايبي لي قسيس. صافي انت سير الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. صافي كبير كيفاش تفرق عليه. صافي السي محمد كي داير؟ بخير الحمد لله. كي دايرة المعلمة مليكة؟ لاباس عليها. قول لي واش فراسك شي حاجة على هادشي اللي وقع لعزيز؟ لا راكي عارفه la ferraille ما كيخدمش بالليل، ما نقدرش نعرفوا اش كيوقع. صافي واخا شكرا، سلام. صاحبي واحد دقيقة عافاك. صاحبي شنو بحال نسيتيني؟ سفيان ياك؟ ها سفيان. تبدلتي؟ وانت اللي تبدلتي الصراحة. خويا وقفنا كنسولوك 2 دقائق، ديش كتشنب علينا ولا شنو؟ سير اخويا قلب 6 سير. سمحي لي اختي. سير الله يهديك تنتهي. هذا ما كيحشمش. كتجسس عليا؟ ماشي انا كنجسس عليك، انت عينيك كيدوروا بزاف. هو الواحد هو اللي كنت مخدم rétroviseur. لسانك ماضي يا اختي بحال ديما. لسان ماضي والدراع قاضي. بلاش ما توصلي. والو انا بغيت نسولك واش عارف شي حاجة على شنو وقع لعزيز؟ انا ما شفت ما ريت، انا ما عندي حتى علاقة بالموضوع. انا ما قلتلكش شفتي، قلتلكش بان ليك. واش غيبان ليا؟ عزيز كنا كنعرفوه، مسكين مفافي، غادي ويدقدق، غادي ويهرس، غيكون طاح. يعني جيت لهنا ويطيح. دابا اش باغا توصلي؟ انا كنسولو صافي. شوفي انا عطيك واحد النصيحة، واخا ما عنديش معاك، غتمشي تدخلي سوق راسك، حيت الطريق ما عندها فين توصلك. راك عارف الصحفيين فيهم السؤال بزاف. واش كاين شي trafic هنا في السوق؟ يا ختنا هادي غتهربوا ليا. شنو هو؟ انت انا مالي وماشي trafic، وانت سيري عطيني اتساع في هاد الساعة هادي، تفرقي معايا واخا. ومريض ولا مالك؟ مريضه. ما بقى لا جديد لا والو، l'enquête تسدات. لا حول ولا قوة الا بالله، ذاك الوليد مشى ضحية، والله الا كان عزيز عندي. وصلات مسكين سعد، الله يواليه برحمة الله. الله يرحمه في هذا النهار. المهم المعلمة، انا جيت على ود الامانة ديال السوق، انت كتشوفي بعينك كلشي مجموع الحاج الذهبي. عادي يا معلم، الحاج الذهبي اقدم واحد فينا. ما قلتي عيب، ولكن علاش هو كاين ما قدم منه؟ علاش الشيطان يا معلم؟ الحاج الذهبي سابقه سمعته، عنده تجربه وعنده حنكه وكيعرف السوق. الله يهديك المعلمة، انا تي شوية في السوق، تبارك الله عليك تجربه وبنت الحرفة، وكبرتي مع باك الله يرحمه وكنتي دراعو اليمين. هذيك وقت ودابا وقت اخرى. لا ما متفقش معك المعلمة، الوقت ديال باك الله يرحمه كانت الوقت زينة، الناس خدامه وربحات الفلوس. عرفتي علاش؟ كان شاد الجهد، والله العظيم باقي نتفكر الا ما كاينش شي واحد كيتفنفن ولا كيهضر. وهادشي اللي خصنا في السوق، خصنا شي واحد يدو من الحديد، ماشي راه خويا بحال الحاج الذهبي. سمحي لي على هاد الهضرة هادي، انا بصح الحاج الذهبي كنحترمو، ظريف وكيخاف الله، ولكن ملكه راه ما كيقدش عليها. خاصنا شي واحد حقاني اللي يعرف السوق وشنو فيها، ويحترم المعلميه، وما يكونش الظلم وما يكونش ال trafic. وكنشوف انا الحاج الذهبي هو اللي يقدر على هادشي كامل. كلامك هو الكبير المعلمة، علاش ما تقوليش خصنا شي واحد اللي شديد وشخصية قوية اللي يوقف قدام المعلميه؟ علاش كتحوم المعلم؟ من الاخر بغينا كنتي تدخلي وانا معاك. وشوفي ماشي غير هنا، غير بيد المعلمين، حيت انت خدمتي مع باك الله يرحمه هذيك التجربة. ما انا كنقولها لك، الا مشيتي حتى دخلتي غادي غتزيان، والسوق غادي يرجع الهيبة ديالو بحال ايامات باك الله يرحمه، حيت انت الوحيدة اللي عارفه شنو خصنا في هاد السوق. اش جاي ديري هنا؟ خدمتي. شحال من مرة كنقول لك ما تجيش عندي السوق، ما كتسمعيش الهضرة. صافي ماما بركة، واش عاوتاني سديتك؟ سي مزيان بنتي كي دايرة لاباس؟ شميت شحال ريحه الشياط، ياك ما جبتي رابوزك تزندبي على العافية تاني. المعلمة المفيد راني قلتو لك، غنخليك تفكري باش ما كردي عليا. الله يهنيك. سلامة معلم، واش ما بقيتيش كتحشميه؟ علاش غادي نحشم؟ من واحد عنده جوج وجوه. نسيتي كنتي كتعاودي لي على جدي واش دار ليه؟ والله يهديك، قلت لك ما تعاوديش دوري هنا، يلا زعد برا. صافي صافي انا غاده. تعاوديش دوري عندي. ما كتكونش خدمة بحال هكا السي يحيى، l'assiette de présentation هي اللي كتكون تحت وكنحطو فوق من هادي، ومزيان ما حطيتي ال couvert بحال هكا اللي ديال هادشي. راه قريتيه قد داكشي، نهار كبير هذا. مرحبا بلاله عواطف، مرحبا بمدام عواطف. لا يخطيك السي فاروق. الله يهديك لاله، غير فاروق بلا سي. وانت كتقول لي مدام نقول لك السي فاروق. لا انت مدام عواطف و la dame ديال صاحبي وخويا والطرف مني سي خالد. الله يكبر بك لا يخطيك. كاين شي ما نقضي ولا لا؟ لا كل خير، كنت دايزه من هنايا وعيطت لخالد وقال لي راه هنا. يا كاين هنايا؟ كاين خالد، كاين موجود. شو عنده؟ غير هو كان دابا عنده réunion مع الدراري ديال الكوزينة، راك عرفتي بداية ديال النهار كيكون شي شوية. نمشيو عنده. تفضلي لاله، تفضلي allez-y لاله. مرحبا بلاله، نهار كبير هذا. Attention madame عواطف، تفضلي لاله، تفضلي تفضلي. تحية. عيط له قول انا كنسمع. على راسي. تشربي شي حاجة مدام عواطف؟ Non merci. Très bien, tout de suite لاله، tout de suite هي الاولى. جاوب مصخوط الوالدين، جاوب خلاص. خالد فينك؟ Oui فاروق. فينك يا خالد فينك؟ oui مالك؟ واش قلتي لمرتك انت راه كاين هنا في restaurant؟ قلت لها علاش؟ وراها هي جات. ويلي ملي تبغي تمشي شي بلاصة علمني علمني باش نعرف شنو ندير، علمني. صافي صافي صافي، قطع قطع، صافي قطع. زين يا بنتي تفضلي. دخلوا. مرحبا بنتي بوتينة. مرحبا بك يا بنتي. الله يخطيك يا خالي. هاد الدويره واخا صغيرة راني كنكرهها باش كنتمعش بها. فيها تبارك الله هاد الصالون واحد البيت صغير وهما فين غادي تعيشي حتى يحن عليك الله ان شاء الله. كافياني الحمد لله بما ربي يسر الامور ان شاء الله. الحمد لله الحمد لله، والله يسر لك يا بنتي، الله يسر لك الامور. خالي اسمح لي بزاف برصتك معايا. لا بنتي بالعكس، ما تقوليش هاد الهضرة هادي. مرحبا بك، غير غادي ننصحك واحد النصيحة. هاد الدرب شوية راه خطير خايب فيه مشاكل، ما تبقايش تخرجي بالليل، سدي عليك الباب ديالك واللي دق عليك ما تحليش ليه، واخا؟ واخا خالي كون هاني، الله يخطيك. هاك يا بنتي ها الساروت، تهلاي فيهم وتهلاي في بوتينا. غزي ولا غتدخل عليا بالخير ان شاء الله بحول الله. الله يرضي عليكم. يلا وتهلاي في راسك وردي بال لراسك والبوتينا. واخا خالي تبارك الله عليكم. سلامة، مرحبا، تبارك الله تبارك الله، غيدخل عليا الخير ان شاء الله مع هاد بوتينا الزويونه الغزيوله. يلا بنتي خليتكم على خير. سلامة خالي. سلامة. مدام عواطف غير باش على نشوف شنو دابا هادي خدمة دابا هادي هنا كديروا فيها؟ واش هادي خدمة الدراري؟ هذا غسيل هذا، وما تحمقونيش، ما يمكنش انا كتحمقوني. اللي بغى يخدم مرحبا به، اللي ما بغاش يمشي يعطيني. يلا كملوا خدمتكم يلا. حبيبه قلت الفاروق يبقى يتسناك، غادي نسالي هادشي ونجي عندك. ça va؟ الله يخليكم بعضياتكم.